الاجتماع مع مختلف رؤساء الاندية والعصب ليستمع للمشاكل الخاصة ديالهم، وان شاء الله درنا واحد الوعد بانه كل المشاكل غندرسوها على مستوى الجامعة، تكون زيارات. واليوم غادي يكون ان شاء الله النقاش حول السياسة العامة ديال الجامعة. نحن الحمد لله بفضل فريق عمل اللي متكون الان وبفضل المجهودات اللي دارت، ولا اخفي عليك باننا موسم كله سيرناه بدون موارد ماليه، ولكن الحمد لله كيف كتعرفي بانه مشينا لبطولة العالم، ضيعنا كاس العالم بفارق نقطة واحدة مع فريق ديال انغولا. فريق الشبان الان غادي يمشي لبطولة العالم. الفريق ديال الفتيان ديال البراعم الان كاين في مجموعة من التربصات. البطولة الوطنية اللي ثاني مرة كتنطلق بشهر اكتوبر بشكل مبكر، الان سالينا مقابلات الاياب. الادارة التقنية كاين واحد المشروع كبير فيما يتعلق بالتكوين واعاده الاعتبار لكرة اليد الوطنية. ان شاء الله هذه كلها غادي نطرحوها امام الجمع العام باش ان شاء الله نخرجوا بواحد وثيقة عمل اللي غتكون عندها الشرعية على اساس انها غادي يتم المصادقة عليها من طرف كل مكونات كره اليد الوطنية. جميل سي حنفي، لان تكون وثيقة عمل، لكن الاشكال الكبير وخاصة المتبع لكرة اليد الوطنية كيشوف ان المشكل اللي مطروح هو مشكل ديال المادة، المشكل ديال المداخل المادية، خاصة ان نقولوا ديك الفترة ديال الفتور اللي عاشتها كره اليد فخلات واحد المجموعة من الخسائر مادية. واش كاين واحد الهدف، واحد الاستراتيجية لضخ بعض الموارد المالية لكرة الجامعة الملكية المغربية، خاصة كنعرفوا ان الموارد قليله شوية، كاين الوزارة وكاين اللجنة الاولمبية وشي حاجة ديال الاعلام فقط. بالفعل هما المسائل المادية ضرورة اساسية للتدبير، ولكن ملي راه نقول لك واحد المسالة اللي هي اساسية، راه قبل المادة خاص تكون عندك حكامه، وخاص تكون عندك ناس كيعرفوا كره اليد وكيفهموها ومارسوها وكيعرفوا كيشخصوا لك الوضع ديال كره اليد وكيعرفوا بحال اش غادي يأهلوا كره اليد وبحال اش غادي يدخلوا في شراكات. شحال من لعبه دابا كتلقى عندهم ما قارون، كتلقى المسير كاع ما عنده علاقة بديك الرياضة، لكن ما كيعرفش كيعدل به. حنا اشتغلنا بموارد ماليه محدودة، كنقول لك المكتسبات اللي درنا على مستوى العمل القاعدي وخدامين في الصمت، والقوه ديال النجاح وهو انك تخدم بمسائل محدودة ماليه، ولكن تعرف اين الاختلالات ويمكن تنجح بها، ويمكن يكون عندك موارد ماليه وما كتعرفش الاختلالات غتبقى في نفس الوضع. حنا غادي نبقاو نتمناو بان نبقاو هكا هوات ونمارسوا في المسائل ديال المسائل المحدودة، ونشوفوا المؤهلات ونشوفوا اللاعبين ديال الفترة المبسط ان شاء الله، وعلى يقين ان شاء الله المبتغى غادي نوصلوا لعما قريب. ما كاينش انفتاح على المدعمين les sponsors اللي يدعموا هذه الرياضة؟ المدعمين كاين في المرحلة الجاية. المرحلة الاولى وهو انه صفينا المشاكل اللي كانت صايرة، الديون تم تصفيتها، رجعنا الثقة مع الشركاء خصوصا قطاع الشباب والرياضة ومجموعة من المؤسسات اللي كانت تابعه الجامعة، مجموعة من الديون. الان كنشتغلوا مبكرا، الان كنسوقوا المنتوج، وعلى ظل هذا التسويق على ظل الثقة ديال المؤسسات هي اللي غتجعلنا اننا نخمموا في محتضننا.